Takviye Eğitim İlim ve Bilim platformu YouTube kanalımızı ziyaret et. Abone ol, videoları beğen, paylaş. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام عن ثوبان رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اِذَا صَرَفَ مِنْ صَلَاتِهِ اِسْتَغْفِرَ ثَلَاثًا وَقَالَ اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام قيل للأوزعي وهو أحد رواة الحديث كيف الاستغفار؟ Kale tekulu estağfirullah, estağfirullah. Tevban radıyallahu anhu anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitirdiği zaman üç kere istiğfar eder ve şöyle derdi. Allah'ım sen selamsın ve selamet verensin. Dünya ve ahiret selameti senin yardımınla olur. Sen mukaddessin, yücesin. Ey ululuk ve ikram sahibi yüce Rabbim! Bu hadisin ravilerinden biri olan Evze'iyye, istiğfarın keyfiyeti nasıldır diye soruldu. O, Estağfirullah Estəğfirullah deyərək istighfar edərsən cavabını verdi